الوزاره منعت استخدام الميكروفونات بناء نعم. على فتوى ابن عثيمين وهناك فتوى لابن باز ايضا مشابه ولكنه لم ينفذ نعم. وكنا نتساءل كيف وزاره يعني لا يستمع منسوبوها طب لماذا برايك لم ينفذ القرار حينها لان الذي الذي يتخذ هذا القرار الذي يستخدم الميكروفونات نعم. هم فريق ضد الدوله ضد الدوله بكل ما تعنيه الكلمه طيب. يريدون ان يحرجوا الدوله نعم. الدوله تتخذ قرارا نعم. ونحن نتخذ يعني واضح. نحن ننفذ هذا ما هذا ل... هذا ما يفعله تيار الصحوه وما ظل يفعله ويكرسه في الناس يعني حتى يخفي مثل هذه الفتاوى ويأتي بما يراه هو بأجندته هو أجندة التشدد الخوف والتخويف يعني تخيلي حينما هذا الصوت يزعج المصلين أو يزعج الأطفال الصغار حينما يخيفهم هذا أذان من جهة وهذا من جهة وبشكل مرعب يثير الفزع في هذا البلد في هذه الناس الناس العاديين اريدهم على قلق علما ان هناك بعض المساجد يعني على مقربه بشكل من كبير من بعض يعني من بعض مناطق ماهوله بالسكان. ما بلا جدل يعني وايضا حتى بناء المساجد مساجد الضرار اسميها مساجد الضرار الرسول عليه الصلاه والسلام هدم مسجدا بني ليؤثر على مسجد قباء في المدينه المنوره فهدمه عليه الصلاه والسلام لان فيه ضرر بهذا المسجد نعم. الان في كل حي عندنا مسجد ضرار يفترض بان المساجد ايضا تقلص حتى يكثر الناس الناس الان يتذمرون ائمه المساجد نعم. يتذمرون من قله الحاضرين نعم. في المساجد لانه كل ما عند مسجد لكل مواطن عندنا نعم. فاقترحت عليهم أن يعلنوا سحب سيارة على الصلوات التي يتأخر الناس فيها عادة كصلاة الفجر يسحبون عليها سيارة جمس من جموس الهيئة التي م. كانت هي أيضا مصدر رعب وتخويف طيب. للناس